الخوف. ضرب الإنسان منذ بداية الزمن. الخوف عاطفة إنسانية طبيعية، غالباً ما ينجم عن إدراك الخطر أو التهديد، ويمكن أن يظهر بعدة طرق، بما في ذلك الأعراض الجسدية مثل التعرق وزيادة معدل ضربات القلب، بالإضافة إلى الأعراض النفسية مثل القلق والذعر. يصمت بعض الأشخاص تماماً ولا يستطيعون التحرك ممتلئين بالخوف. يمكن أن يكون الخوف مفيداً، على الرغم من أنه يحفظنا في مأمن من الأذى، ولكنه يمكن أيضاً أن يعيقنا من الوصول إلى إمكاناتنا الكاملة. للتغلب على الخوف من المهم أن نعترف به ونقبله أولاً، بدلاً من محاولة تجاهله أو قمعه. بمجرد أن نفهم مصدر خوفنا، يمكننا أن نبدأ في اتخاذ خطوات لمواجهته وتجاوزه. إليك قصتان عن الخوف. يمكن أن تساعدك هذه القصص في التغلب على مخاوفك في الحياة. قصة قديمة، قصة محارب شاب كان يملأه الخوف من فكرة خوض المعركة، على الرغم من كل التدريب والإعداد الذي خضع له. كان لا يزال مستغرقا في القلق والشك. وفي أحد الأيام رأى مجلس معلم عجوز حكيم الذي استمع لمخاوفه، ثم عرض عليه حلا بسيطا. طلب المعلم من المحارب أن يأخذ كيسا صغيرا من الملح وينثره على طول الطريق الذي سيسلكه للمعركة. كان المحارب الشاب في حيرة من أمره، مع ذلك اتبع تعليمات المعلم الحكيم. بينما كان يسير على طول الطريق، لاحظ أن الملح قد ذرته الريح وتركته دون عائق في الطريق. ثم شرح المعلم معنى الدرس، حيث يمثل الملح الخوف، والطريق تمثل رحلة المحارب. تماما كما نثرت الريح الملح، يمكن للمحارب التغلب على خوفه من خلال اتخاذ الإجراءات اللازمة ومواجهة مخاوفه. أدرك المحارب الشاب أن الخوف كان مجرد عقبة يمكن التغلب عليها، وبهذا المنظور الجديد واصل القتال بشجاعة في المعركة. منذ ذلك اليوم فصاعدا لم ينسى أبدا الدرس الذي تعلمه واستخدمه للتغلب على مخاوفه في كل جانب من جوانب حياته. كما ترى، أنا لا أقول أنه يجب عليك خوض المعركة، ولكن يجب أن تتعامل مع حياتك اليومية مثل خوض المعركة. في كل يوم تستيقظ فيه وتريد تحقيق أهدافك. إذا كان هناك شيء تخافه طوال يومك، فما عليك سوى مواجهة مخاوفك وجها لوجه. فهي أفعوانية مجنونة، ولكنك ستتغلب على خوفك، وستدرك أنه كان في عقلك فقط. وفي كل مرة تتغلب فيها على الخوف سيجعلك أقوى وأقوى وأكثر شجاعة. الآن إليك قصة أخرى عن الخوف والتغلب على الخوف. كان يا ما كان هناك ملك خائف من الموت. مهما كان لديه من الثروة والسلطة، لم يستطع التخلص من خوفه ومن أن يموت ذات يوم. فلجأ إلى مشورة أحد الحكماء الذي كان يعيش في قرية مجاورة. استمع الحكيم لمخاوف الملك، ثم كلفه بمهمة العثور على شخص واحد لم يختبر الخوف من قبل.
اندهش الملك من طلب الحكيم، لكنه انطلق في مهمة للعثور على مثل هذا الشخص، فبحث كثيرا، لكنه لم يتمكن من العثور على أي شخص لم يشعر أبدا بالخوف، فشعر بالهزيمة. فعاد الملك إلى الحكيم واعترف بأنه قد فشل في مهمته. ثم أخبر الحكيم الملك أنه علمه درسا قيما، وهو أن الخوف جزء طبيعي من التجربة الإنسانية، وأنه لا يوجد رجل واحد على هذه الأرض لم يختبره الخوف من قبل. أدرك الملك أنه كان يضيع حياته بالسماح للخوف بالسيطرة عليه، وتعلم أن الشجاعة ليست غياب الخوف، بل هي القدرة على مواجهة الخوف والمضي قدما رغما عنه. منذ ذلك اليوم فصاعدا لم يعد الملك يسمح للخوف بالسيطرة عليه، فقد عاش حياته بشجاعة وشجاعة، وهو يعلم أنه قادر على مواجهة أي تحدي قد يأتي في طريقه. ترى في الحياة وفي حياتك الخوف جزء طبيعي من تجربتك الإنسانية، والأهم من ذلك أن الشجاعة ليست غياب الخوف، بل القدرة على مواجهة الخوف والمضي قدما رغما عنه. بدلا من السماح للخوف بالسيطرة على حياتنا، يجب علينا أن نتعلم الاعتراف بمخاوفنا ومواجهتها واستخدامها كحافز للنمو والتغلب على التحديات. لديك القدرة على التغلب على مخاوفك، ومن خلال القيام بذلك ستعيش حياة أكثر إشباعاً وشجاعة. يمكنك القيام بذلك، ويجب أن تدرك أنك قوي، لكنك لا تعرف ذلك بعد. كان هذا تحفيزاً لك ولي وللجميع لنتغلب على مخاوفنا في الحياة ونعيش حياة أفضل يوم بعد يوم.